مرض السيدة يا جماعة منتشر في الجزائر انتشار ما نحكي لكمش. كي نحسب عدد المساجات والرسائل اللي جاوني انا في ال privé ال période هذه، وزدت تاكدت، يعني عندي ناس، يعني انا في الجزائر تاكدت، وعندي حتى ناس معناها في الحكومة والكل تاكدت، مرض السيدة منتشر انتشار في الجزائر. انا مانيش فاهمه كيفاش ومانيش عارفه كيفاش الحكومة الجزائرية لا يبلغوا في الاخبار، لا يعملوا يعني حمله وقائيه، لا يقولوا قاعدين متكتمين على الموضوع. الصيف جاي، الحدود محلولة، الحدود مفتوحه، الناس باش تمشي يعني تصيف تبحر، باش يمشيو لتونس، باش يمشيو للمغرب، باش يمشيو لبلدان اخرى. علاش عملنا لكم يعني؟ انا الشعب الجزائري خواتنا ونحبوهم ونموتوا عليهم وهما يعرفوا، وانا صديقاتي جزائريات يعني قد شعر راسي، انا شعري واقف، انا شعري وقف. انا هذا الرسالة الاخيرة يعني اللي انا استقبلتها اليوم في ال privé، وقلت لازمني نتكلم فيه الموضوع، بالرغم اني ما نحبش نتكلم فيه الموضوع. عندي مده قاعدة تجيني المساجات والرسائل وشنو نعملوا وشنو الحل والدواء في فرنسا وما نعرفش شنو. مرض السيدة اللي هو نتاع يا ربي بالعربية الفصحى المكتسبة، ولا ما نعرفش بالعربية نسيتها، انا داخله بعضي déjà. مرض السيدة منتشر انتشار عظيم في الجزائر، مانيش عارفه كيفاش في الجوامع في صلاة الجمعة ما فماش خطبه توعوية، ما فماش تلفزه توعي، ما فماش حكومة تتكلم، ما فماش يعني ما فهمتش شنو تحبوا. معناه تحبوا ينتشر في المغرب العربي الكل، معناه في الصيف الجزائريين يجيو عندنا احنا في تونس. علاش عملنا لكم معناه؟ تي احنا على 12 مليون تونسي، معناه ما فهمتش. المغرب كيف كيف، ليبيا كيف كيف، العالم الكل. علاه ما تعملوش حملات وقائيه يا رجال؟ ما عادش تغركم النساء اللي ريحتها فاوحه ولابسه ونظيفه. يا رجال يا بنات ردوا بالكم، مش على 100 دولار ولا 100 اورو تمشي تعطي روحك sans préservatif. بالحق انا ما عادش نجم، ما عادش نستحمل. راي فما واقي ذكري اللي كتب عليها ربي تخدم وتفسد وتدبر في راسها، راهو فما حاجة اختراع اسمه واقي واقي واقي. ما تغركش لا الطوموبيل ولا تغرك الفلوس ولا تغرك اللبسه ولا تغرك البارفان ولا تغرك الشعر مجبود والمكياج. خويا العزيز ما يغركش تقول هذه باينة نظيفة، هذه باينة ما عندها شيء. انا قلبي باش يخرج. مرض السيدة منتشر انتشار عظيم. انا شوف انا تونسية لكن انا قلبي موجوع، لانه الجزائريين خواتنا، احنا لحم ودم، احنا مخلطين، احنا نسميو ولاد بلاد واحدة. انا نطلب من الحكومة الجزائرية انها تقوم بعمل جبار يعني لصد هذا المرض، وانها تقوم يعني بتحاليل، وانها تعمل حملات توعوية. يا مشايخ يلي لحيتكم لهنا، يلي زعام كان تحكيوا على الحيض والنجاسة وهذيك مشيت وهذيك عملت، يا شيوخ فتاوى الحيض وشيباكوا، فينكم من هذا الموضوع هذا؟ وان شاء الله ربي يشفي اللي مريض، وان شاء الله ربي يستر علينا ويبقي علينا الستر ان شاء الله بجاه العواشر، وربي يحفظنا اجمعين.